بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم درت تحلية طبقات، تحلية جد رائعة بمكونات موجودة في كل بيت، ب paquet biscuits، وانتي درتي احلى تحلية توالم السهرات، تحلية بنينة بنينة تسخف بدون تخمام، وانتي درتي احلى تحلية. نجوزو دوك للمقادير. عندي اطرة تاع حليب حطيت فيها مغرف فرينة، 3 مغارف نشا، 5 مغارف سكر، ومغرف كبيرة نتاع كاكاو بني يكون مليح، ولا cacao noir. عندي paquet flan. نخلط هاد المكونات مليح، نحطهم على النار حتى يعقدوا. انا عندي هذا البسكوي، واللي تحب دير اي بسكويت تخدم اي بسكويت تحب هي. جبت هنا الحليب حطيت فيه نسكافيه، نسكافيه مش محتمه كي تحبي ديري نسكافيه ولا لا، تحبي حطي غير الحليب. درت الطبقة الاولى من البسكوي كيما نحطوه في الحليب ونجبدو، ما نخليهش يقعد فيه بزاف. وهنا عندي الطبقة تاع الكريمة تاعي، هاي الكريمة كيما عقدت لي تكون بالقوام هذا. هنا ندير الطبقة الثانية كريمة، نزيد نحط البسكويت تاعي في الحليب، نحطو ونجبد، ما نخليهش يقعد بزاف باش ما يطراش. نزيد ندير الطبقة الثالثة تاع الكريمة، نعدلها مليح، ونزيد نحط الطبقة تاعي الرابعة تاع البسكوي، نشمخو بالحليب، نزيد ندير فوقو الكريمة هذيك، نسويها مليح. كي نحط الكريمة نحط طبقه مليحة، ماشي نديرش طبقه رقيقه، طبقه مليحة باش كي تقسميها تجي باينة وتعطيك كي تاكليها تجي تبان فيها. هنا عندي الطبقة الاخيرة درت البسكوي. نروحو نجوزو ال glaçage. درت هنا نص كاس حليب، زوج tablettes chocolat، وحده noir وحده بالحليب، ذوبتهم على النار. هنا راني ندير في الطبقة الاخيرة، ها الطبقة الاخيرة درت هذاك ال glaçage نتاعي، نعدلو مليح بالمغرف ولا بال spatula اللي عندك، نعدلها مليح الطبقة هذه. الديكور كيما تحبوا بالشيكولا، باي حاجة اللي عندك ديري. انا درت هنا بالشيكولا. هذه التحلية تحلية جد رائعة بنينه، متجربوها مش حتندموا عليها. هنا انا درت décor banane، نتوما لا عندكم ديروا fraise ولا اي حاجة، مش مهم. هنا ال banane كيما تحبوا، الديكور في يديكم نتوما كيما تحبوا ديكوريو. انا كان عندي في الدار درت به. ومن بعد نجيب كاكاو نديرو عليها الجهة هذيك اللي منين درت الكاكاو في الصفايه. ونتمنى تجربوها وديروا لي j'aime commentaire وسلام.